وتوبه النوبة اذا اشتغلت شغله غلط. يلا بس تيجي. وين راح هذا؟ وين راح؟ تاخرت على ابوي بس ما يبهدلني. وين كنت يا عبد السلام؟ ليش تاخرت؟ خير يبا، هين كنت العب. خصت الزبالة هذا، روح كبه غاد بالحاويه. يلا يبا ماشي. جيل اخر زمن. الحمد لله خلصنا من البهدله من ابويا. والله هالجيران اللي بسدنا صحيح مو هم مسلمين بس مرتبين وقوادم. وإذا بس يضل بيننا وبينهم الإسلام. انا راح كبها هين، ما حد شايفني. ايمتى توصل الحاويه؟ العم هذا ايش حيساوي؟ اشوف حيكب زبالة قدام جيراننا. هي انت ليش تكب الزبالة قدام جيراننا؟ ها وانت شو تريدين؟ شلون يعني شو تريدين؟ هذول مو جيراننا وهذا مو ضرر؟ هدول سطل زبالة، وبعدين هذول مو مسلمين. أيوة يعني مو مسلمين، وإذا يعني مو مسلمين تكب زبالة قدامهم؟ ايه يعني مو حرام، انا ما قاعد اضر مسلم. ايوه يعني من تعذر مسلم، وهذا اللي تسويه اجل شنو؟ هنقول لك مو مسلم. يعني اذا مو مسلم تضره على كيفك، مو؟ منو علمك هالدين هذا؟ انت ساق ولا ما انت ساق؟ ايش فرق المسلم عن غير المسلم بالضرر هذا؟ يا عيني اول شيء حرام عليك، وتفكيرك هذا كله غلط. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان جاره يهودي بس ما كان يأذيه، وبعدين غير هو جاركم وجارنا، وهذا الجار هذا ما له علاقة مسلم وغير مسلم. انت بدال ما تحبب جارك المو مسلم بالاسلام عتكرهه بوه، معناته رح تفوت تبوك بيته وتقول حلال لانه مو مسلم. منين هالدين هذا انت جايبه؟ مش مدري ان هيك يقولون. هيك يقولون مو كثيرين مثلك يحرمون يحللون لحالهم بحجة انه مو مسلم. اتقي الله انت وغيرك ولا شوهون صورة الاسلام، لانه الاسلام مو هيك، والاذى اللي حرمه الله علينا حرام ان كان عند مسلم ولا غير مسلم. وما ذبحنا بالمسلمين غير الخطأ مثل هذا، نحلل ونحرم على كيفنا. يا عيني والله العظيم هالشي هذا حرام، ولازم نعرف ايش امرنا الاسلام وما نحلل ونحرم على كيفنا ونقع بالخطأ. ونحبب غير المسلم ابنه، وهيج امرنا حبيبنا محمد. والله حقكم علي، انا افكر هذا هو الصح، وتوبه النوبة اذا اشتغلت شغله غلط. وانتم اتقم الله، الاسلام ما جي هيك، الحلال حلال والحرام حرام. بس قمنا ناكل الحرام بحجة انه مو مسلم. وكنا نعرف الصحيح بقلوبنا.